في كل ركن من غابات إفريقيا تكيفت المفترسات من كافة الأحجام والأشكال على الصيد في الماء أو في السماء أو حتى فوق الأشجار. أي مخلوق هو فريسة محتملة. إنه عالم الحيوانات المفترسة الأكثر شراسة ورعبا في العالم. في هذا الوثائقي المثير نأخذك في رحلة عبر غابات إفريقيا المرعبة، حيث تجري معارك شرسة بين الحيوانات الأكثر فتكا في إفريقيا، من مواجهات الكلاب البرية المرعبة ضد الضباع الجائعة إلى معارك أشجع حيوان في العالم بلا منافس إنه غرير العسل ضد الأسود المفترسة، مرورا بالصقور الجارحة الأسرع على الكوكب، مرورا بمعارك حيوان النايس المدمر ضد النمور الجائعة. ستشاهد أشرس كائنات في إفريقيا وهي تراقب وتنتظر وتنطلق وتدمر بلا رحمة. لا يوجد قواعد ولا قوانين لهذه المواجهات الملحمية بين الحيوانات المفترسة، حيث القتال من أجل البقاء هو القاعدة. لذا هي مواجهات بدون رحمة بين أعداء أبديين. إنها أشرس كائنات إفريقيا. براري إفريقيا تتميز بتنوعها الكبير وغناها الطبيعي، وهي موطن لمجموعة متنوعة من الحيوانات المفترسة والعشبية التي لا توجد في أي مكان آخر على الأرض. هذه البراري تضم مساحات شاسعة من السافانا، الصحاري، الغابات المطرة والجبال. مما يجعلها واحدة من أكثر المناطق جاذبية للحياة البرية والسياحة البيئية. تمتد السافانا عبر مساحات كبيرة من شرق وجنوب إفريقيا، بما في ذلك كينيا، تنزانيا وجنوب إفريقيا. تتميز هذه المناطق بوجود مساحات مفتوحة من الأراضي العشبية. السافانا هي موطن للعديد من الحيوانات الشهيرة مثل الأسود، الفيلة، الضباع، غرير العسل والكلاب البرية. هذه المنطقة تعتبر واحدة من أفضل الأماكن لمشاهدة الحياة البرية في بيئتها الطبيعية. مواجهات الحيوانات المفترسة في إفريقيا هي من أكثر المشاهد الطبيعية إثارة وروعة. تعتمد هذه المواجهات على القوة والمهارة والصبر. كغرير العسل الذي يمتاز بقوته وشراسته وصلابته. من المعروف إنه يهاجم بوحشية وبدون خوف أي حيوان عندما يكون الهروب مستحيلا. حتى أقوى الحيوانات المفترسة مثل الأسود أو الضباع تتجنب هذا الحيوان الشجاع. نادرا ما تخترق جلده أي هجوم من المفترسات الفتاكة، ولا يؤثر عليه لا ساعات النحل المميتة
يجب أن يكون غليل العسل صعبا للغاية للبقاء على قيد الحياة وسط وحوش مفترسة لا ترحم كالأسود أو النمور والضباع التي لا تتعلم الدرس جيدا وتقوم بمهاجمة وقتل غرير العسل. هذه المحاولات تكون ناجحة في بعض الأحيان النادرة، لكنها في كثير من الأحيان لا تنجح أبدا أمام هذا الحيوان الشجاع. Imagine a place at the end of the world. إن غرير العسل حيوان ذكي للغاية، وعندما يتعرض للخطر يندفع نحو المهاجمة ويطلق رائحة قوية من غدده الشرجية ويقف منتصبا مع رفع شعره، وهذا عادة ما يخيف المفترس ويجعله يهرب بعيدا. حتى لو تم الإمساك بغرير العسل فإن جلده المترخي يمكنه من الالتفاف حول أي مفترس والنيل منه بلدغات قوية. عندما يغضب هذا الوحش يكون عدوانيا للغاية وشرسا عند محاصرته، مما يجعل استهدافه من طرف الحيوانات المفترسة أمرا خطيرا للغاية. تتمتع الحياة البرية الرهيبة بمناظر خلابة، لكن من المؤسف أن تواجه غرير العسل وجها لوجه. إذا لم يتم تجاهله فسوف يهاجم بشراسة. إنه حيوان بري صغير المظهر لطيف الشكل، ومن المؤكد أنه يبدو محبوبا، لكن لا تدع هذا المظهر يخدعك. الغرير يمكنه مهاجمة الأسود المعروفة شعبيا كملوك الغابة أو الضباع أو النمور. يعتبر غرير العسل متخصصا في صيد الثعابين، بما في ذلك الأنواع السامة مثل الكبرى. يتمتع غرير العسل بمناعة نسبية ضد السموم، حيث يمكنه أن يهاجم ويفتك بالثعابين دون أن يتأثر بشكل كبير بلسعتها السامة. في حالة تعرضه للعض من ثعبان ساما قد يدخل غرير العسل في حالة تشبه الغيبوبة لفترة قصيرة، لكنه يتعافى منها بسرعة ويعود لمواصلة معركته، ويتم الفتك بالثعبان بكل شراسة. على الرغم من أن الضباع أكبر وأقوى، إلا أن غرير العسل لا يتردد
في مواجهته. يعرف غرير العسل بأنه لا يستسلم بسهولة، ويستخدم أسنانه الحادة ومخالبه قوية ليدافع عن نفسه. في كثير من الأحيان تفضل الضباع الانسحاب لتجنب الإصابات من هذا الوحش المفترس. غرير العسل لا يتردد في مواجهة الأسود على الرغم من الفرق الكبير في الحجم والقوة. عندما يشعر بالتهديد يقوم الغرير بالهجوم المباشر باستخدام أسنانه الحادة ومخالبه القوية. يهاجم الغرير الأسود في مناطق حساسة مثل الوجه أو الأقدام، مما يسبب لها الألم ويجعلها تتردد في الاستمرار في الهجوم. في كثير من الأحيان قد تفضل الأسود الابتعاد عن غرير العسل لتجنب الإصابات الغير ضرورية. جلد غرير العسل سميك ومرن جدا، مما يجعله صعبا على الأسود أن تمسك به بقوة أو أن تسبب له إصابات خطيرة. الكلاب البرية معروفة بسرعتها وتنسيقها العالي في الصيد كمجموعة. ومع ذلك فإن غرير العسل قادر على التصدي لها باستخدام سرعته ورشاقته في المناورة، وغالبا ما يهاجم ويهرب بسرعة. إذا حاصرته مجموعة من الكلاب البرية فإن غرير العسل يتحول إلى مدافع شرس مهاجما بأقصى قوته. الكلاب البرية غالبا ما تتردد في الاقتراب من الغرير بسبب عدوانيته الشديدة وإصاباته المؤلمة. غرير العسل يعتبر من أكثر الحيوانات شجاعة وعدوانية في البرية، وهو قادر على الدفاع عن نفسه ضد العديد من الحيوانات المفترسة الكبيرة. أخذت هذه الحيوانات الصغيرة كبرياء الأسود في الشجاعة والعدوانية مثل الضبع وشراسة النمور. الصقور الأفريقية تعتبر من أبرز الطيور الجارحة، وتلعب دورا مهما في النظام البيئي كمفترسات عدوية. تختلف أنواع الصقور في إفريقيا، وتمتاز بقدرتها القتالية العالية والمهارات الفريدة في الصيد. هي مفترسات ماهرة ومعروفة بقدرتها العالية في القتال، سواء كانت معاركها مع الطيور الأخرى أو الثدييات الصغيرة، أو حتى في مواجهة ظروف الطقس الصعبة، فإنها تتمتع بمهارات مميزة تجعلها من أقوى الطيور الجارحة في القارة. الصقور غالبا ما تدخل في معارك مع طيور جارحة أخرى مثل النسور والعقبان، خاصة عندما يتعلق الأمر بالدفاع عن منطقة النفوذ أو الطعام. تستخدم الصقور مخالبها ومنقارها الحاد
للهجوم والدفاع. عندما يتعلق الأمر بمعركة في الجو، تعتمد الصقور على سرعتها العالية ومهارتها في المناورة لتتجنب الهجمات أو لتحديد المنافسين. الصقور تستهدف الثدييات الصغيرة مثل الأرانب والقوارض كفرائس. قد تحدث معارك سريعة عندما تحاول الفريسة الهرب، لكن الصقر غالبا ما ينقض بسرعة كبيرة ويصيب فريسته في الرقبة أو الرأس باستخدام مخالبه الحادة. قد تواجه الصقور تحديات من الثدييات الأكبر مثل الضباع أو الكلاب البرية التي تحاول سرقة فريستها. في مثل هذه الحالات الصقر قد يضطر إلى التخلي عن الفريسة لتجنب الخطر. عندما يواجه الصقر ثعبانا، يعتمد على سرعته ومهارته في المناورة لتجنب لدغات الثعبان السامة. الصقر يحلق فوق الثعبان ويبحث عن فرصة للهجوم. يقوم الصقر بالانقضاض السريع مستخدما مخالبه الحادة ليمسك الثعبان من الرأس أو العنق. بمجرد السيطرة على الثعبان، يستخدم الصقر منقاره القوي لتوجيه ضربة قاتلة إلى رأس الثعبان. بعض الصقور تكون حذرة جدا عند صيد الثعابين، وخاصة الأنواع السامة، وغالبا ما تحاول تجنب المواجهة المباشرة مع الفريسة حتى تتمكن من شل حركتها. أحد أبرز الصقور التي تصطاد الأسماك هو طائر العقاب النساري. يستخدم بصره الحاد لتحديد موقع الأسماك تحت سطح الماء من ارتفاعات كبيرة. يطير العقاب النساري فوق الماء وينقض بشكل عمودي بسرعة عالية. يغمر مخالبه في الماء ليمسك بالسمك، وعادة ما يمسك بها من الخلف ليضمن عدم إفلاتها. مخالب العقاب النساري تحتوي على نتوءات صغيرة تساعده على الإمساك بالأسماك الزالقة. بعد الإمساك بالأسماك، يتجه الصقر إلى مكان آمن لتناول طعامه. الصقور عادة ما تستهدف الثعالب الصغيرة أو الجراء، حيث تكون أسهل في الصيد. الصقر يراقب الثعلب من مسافة بعيدة مستخدما بصره الحاد لتحديد الفريسة المناسبة. ينقض الصقر بسرعة من أعلى مستهدفا الرأس أو الرقبة. باستخدام مخالبه القوية يمسك الثعلب ويحاول إحداث إصابة قاتلة. قد تواجه الصقور تحديات عند التعامل مع الثعالب الأكبر حجماً أو الأكثر عدوانية. في مثل هذه الحالات،
الصقر قد يلجأ إلى استخدام الهجمات المتكررة أو التخلي عن الفريسة إذا كانت المقاومة كبيرة. الصقور هي طيور مفترسة متعددة المهارات، تتقن صيد مجموعة واسعة من الفرائس، بما في ذلك الثعابين، الأسماك والثعالب. كل نوع من الفريسة يتطلب تكتيكا مختلفا من الصقر، سواء كان ذلك من خلال المناورة الحذرة مع الثعابين، الغوص السريع لصيد الأسماك، أو الهجمات الدقيقة لاستهداف الثعالب. قدرتها على التكيف مع مختلف البيئات والفرائس تجعلها من أكثر الطيور الجارحة نجاحا في الطبيعة. في المملكة البرية المفترسة في إفريقيا يجب عليك الحذر بشدة، حيث يقبع المتربصون في كل مكان. لا يمكن الأمان لأطفال الأنهار المليئة بالأعشاب، إنها تعج بالحياة الصعبة، بما في ذلك أكثر الحيوانات فتكا وافتراسا في إفريقيا. واحد من هذه المفترسات الخطيرة للغاية هي الكلاب البرية الأفريقية، فهي الأعنف على الإطلاق في البرية. إن الكلاب البرية من أكثر الحيوانات المرعبة ومن أكثر الحيوانات شراسة على الإطلاق. لذا الكلاب البرية الأفريقية مفترسات قمة عن قدرة واستحقاق. فهذه الوحوش المتعطشة دائما للدماء هي الأنجح في نسبة الصيد بين المفترسات الأشد فتكا. هذه الكلاب السريعة تهيمن تماما على هذه البقعة من السهولة العشبية، والجري بسرعات عالية هو اختصاصها. لذا الجري لمسافات طويلة لهذا القاتل يعطيه الأفضلية في إرهاق أي فريسة في الاستمرار. تعد القارة الأفريقية هي الموطن الرئيسي لهذا المفترس الخطير، فهذا المفترس ذو بنية عضلية مرنة للغاية ومدعمة بأنياب ومخالب حادة.
نعم، حياة الكلاب البرية لا تخلو من الأخطار والنزاعات العنيفة بينه وبين الوحوش المفترسة الأخرى. برغم أن حيوان الناو عنيف وقوي للغاية، ولا يمكن قتله بكل سهولة حتى من أقوى المفترسات، إلى أنها بدأت في الهروب سريعا من هجمات هذه الكلاب الشرسة. وإذ ما اصطادت هذه الكلاب أحد حيوان الناو الصغيرة، لا يمكن للأم من فعل أي شيء أمام هذه المفترسات القاتلة. إنما يجب عليه الهروب بسرعة قبل أن تصبح وليمة طازجة لهذه الكلاب الجائعة. لم لا؟ وهذه الكلاب الشرسة تكون في حالة هياج وغضب شديد عندما تكون جائعة. ستهرب أقوى الحيوانات عندما تراها، وهذا يرجع إلى طريقة هجومها المخيفة التي تجعل الحيوانات تخشاها وتتجنب المواجهة مع هذه المفترسات الفتاكة. لكن قد حددت الكلاب الجائعة الإمساك به، وبدأت في الهجوم، وبخطة محكمة للغاية وذكية تنطلق هذه الكلاب في مطاردة هذه الوجبة الطازجة. وينطلق هذا الحيوان المسكين ضربات متتالية من جميع الاتجاهات، والإرهاق بدأ عليه وبدأ في الاستسلام شيئا فشيئا. بالفعل تتمكن هذه الكلاب القاتلة في إنهاء الأمر واصطياد وجبة طازجة جديدة. إن الكلاب البرية خطيرة للغاية، فإنها لا تهاب أي حيوان، حتى أقوى المفترسات لا تسلم من هذه الكلاب الشرسة، حتى لو كان الأسد ملك الغابة. الضبع حيوان مفترس هو الآخر وقوي للغاية، لكن الكلاب البرية لا تبالي بهذا الأمر. رأت هذه الكلاب ضبعا وحيدا يبحث عن أي وجبة، وبدأ بالفعل الهجوم عليه بدون تردد. وشاهد ماذا فعلت حتى مع هذا المفترس الخطير للغاية.
هاجمت عليه بخطة ذكية كالعادة من كل الجوانب وبكل شراسة وبدون رحمة. ويقف هذا الضبع المفترس في حيرة من شجاعة وقوة هذه الكلاب. قوة الكلاب في المجموعة، وإذا ما قابل كلب واحد ضبعا واحدا لكان اختلف الأمر حتما. ولكن الكلاب قوتها الحقيقية تكون في المجموعة، لأنهم يهجموا بتكتيكات عالية وبكل وحشية على أي فريسة، مما يسبب الذعر والارتباك لأي كان حتى لو كانت الضباع العنيدة. حتى النمور لا تسلم من هجمات هذه المجموعات الشرسة من الكلاب البرية، وتتجنب دائما المواجهة مع هذه المفترسات. إنها تفضل دائما الهروب، لأنها تعلم سوف تكون مواجهات صعبة وسوف تتكبد خسائر كبيرة، قد تخسر حياتها أو جروح تشل حركتها على الصيد من هذه الكلاب الجائعة. لذلك تقرر عدم المواجهة المباشرة. إن الكلاب البرية تصل نسبة نجاحها في الصيد إلى 60%، فهذا المعدل يتفوق به على أكثر الحيوانات المفترسة. بالمناسبة، قد يكون هذا النجاح والتفوق الكبير للكلاب البرية بسبب التعاون المذل بينهم في عمليات الصيد. فهي حيوانات اجتماعية للغاية وتعيش في مجموعات دائما، مما يجعلها قادرة على صيد الحيوانات الضخمة كالخذلان أو الحمار الوحشي. تجري الكلاب البرية وراء الفريسة بسرعات عالية تصل إلى 60 كيلومترا في الساعة، وهو ما يعكس بالفعل القوة المذهلة لهذه المفترسات على التحمل لمسافات طويلة من الجري. وتبدأ هذه الفارسة المسكينة في الجري حتى تقع من التعب، وهنا تبدأ هذه المفترسة القاتلة للفتك بها بكل شراسة وبلا رحمة، وأكلها وهي لا تزال على قيد الحياة. وما هي إلا دقائق وينتهي كل شيء. إنه أمر مروع ومرعب حقا، ولكن الكلاب البرية لا تملك خيارا آخر للبقاء على قيد الحياة. في وسط قارة تعج بالوحوش المفترسة الأكثر حجما والأكثر قوة، حتى ملك الغابة الأسد ليس في مأمن من هذه الكلاب الشرسة. وعلى سبيل المثال هذا المشهد العجيب: تحاول الكلاب الهجوم على أسد بكل جرأة وشجاعة، بالرغم من أنها تعلم أنها تعبث مع الملك، أقوى وأشرس الكائنات الذي لا يهاب أي كائن في طريقه. وتبدأ بالهجوم، ولكن الأسد يبدأ في الغضب والافتراس منهم
بكل وحشية. وحقا إذا ما تمكن هذا الملك من الإمساك بواحدة منهم فإنه سوف يقتله بكل سهولة. وهنا يبدأ الأسد بالغضب والانزعاج، وعندما يغضب ملك الغابة فإنه لا يرحم أبدا، ويبدأ بالرد السريع والانتقام من هذه الكلاب الجائعة. وتدفع هنا هذه الكلاب العنيدة ثمن العبث مع ملك الغابة. وتم تلقين هذه الكلاب البرية درسا قاسيا لا ينسى حتى تتعلم عدم العبث مرة أخرى مع الملك. نعم، إنها حيوانات شرسة للغاية وخطيرة، وعندما تهجم على أي كائن لا تعرف الرحمة. لكن هنا الخصم ليس بالفريسة السهلة، إنه حتما في غاية الخطورة أن تعبث مع أقوى الحيوانات في البرية. فالخصم هنا هو الفيل العملاق، أقوى حيوان يمشي على الأرض وتتجنبه جميع الحيوانات المفترسة. فالفيلة هي أكبر الحيوانات في البرية، إنها دبابة برية تمشي على الأرض. ومن المدهش هنا إن هذه الدبابة البرية تأكل العشب فقط. قد يبدو شبيها بحيوان أليف، لكن يجب عدم العبث معه لأنه ينقلب إلى وحش لا يقهر. وهنا تبدأ الكلاب البرية الهجوم المنظم من جميع الاتجاهات أمام قطيع الفيلة، ولكن الفيلة تقف بثبات وكأنها لا تأبه بهذه الكلاب المفترسة التي تربك أي حيوان آخر. وتبدأ الكلاب بالتقرب شيئا فشيئا، ولكن هذه الخطوة قد استفزت هذا العملاق ويبدأ في الرد. ورد الفيلة سوف يكون مؤلما جدا أمام أي كائن يعبث معها. ولو استمر أي حيوان في الوقوف أمام هذه الدبابة حين تغضب بالتأكيد سوف يكون انتحارا. وبالفعل تدرك الكلاب البرية هذا الموقف جيدا وتبدأ في التراجع، لأن الخسائر هنا سوف تكون كثيرة للغاية، وبالطبع الكلب البري ذكي للغاية ويعلم هذا الأمر جيدا، وبالتالي قرر الانسحاب شيئا فشيئا. عندما يقترب النمر ويبدأ في الهجوم على النيس، هنا يعتمد النيس على أشواكه الحادة للدفاع عن نفسه. إذ حاول النمر الإمساك بالنيس يمكن أن تغرز أشواكها الحادة في جسده، مما يسبب له آلاما كبيرة.
عندما يتعرض حيوان النيس للهجوم يجعل ظهره مواجها للحيوانات المفترسة، حيث تكون الأشواك أكثر كثافة. في البداية يحاول حيوان النيس تحذير النمر عن طريق إصدار أصوات أو هز أشواكه لإخافة النمر، وإذ لم يتراجع النمر فإن النيس يستطير بسرعة ليواجه النمر بأشواكه الحادة. النمور غالبا ما تحاول تجنب النيس في المواجهات، مع ذلك تحدث بعض الحالات النادرة. هنا يحاول النمر الانقضاض على حيوان النيس من الجانب الغير محمي بالأشواك، لكن هذا يتطلب دقة كبيرة وقد يعرض النمر للإصابة. الثعابين عادة ما تواجه صعوبة في مهاجمة حيوان النيس بسبب الأشواك الحادة. إذ حاول الثعبان الهجوم فإنه غالبا ما يصطدم بالأشواك قبل أن يتمكن من الوصول إلى نقاط ضعف النيس. الثعابين قد تحاول مهاجمة رأس النيس أو بطنه، حيث تكون الأشواك أقل كثافة، لكن النيس يحمي هذه المناطق عن طريق الانحناء وتغطية جسده بالأشواك. على الرغم من أن النيس لديه دفاع قوي، إلا أن الثعابين الكبيرة قد تحاول مهاجمته، ولكن في الغالب ينتهي الأمر بإصابة الثعبان إذا حاول الاقتراب أكثر من هذا الوحش. الأسود مثل النمور تكون حذرة جدا عند التعامل مع النيس. إذا حاول الأسد مهاجمته فإن الأشواك الحادة يمكن أن تسبب له إصابات مؤلمة. إذا لم ينجح الأسد في إمساك النيس بطريقة تمنعه من استخدام أشواكه فإنه غالبا ما ينسحب لتجنب الإصابة. بعض الأسود قد تحاول مهاجمة النيس عندما يكون مستلقيا أو غير منتبه، لكن هذا يعتبر مخاطرة كبيرة بسبب الأشواك. حيوان النيس يعتمد بشكل أساسي على أشواكه الحادة للدفاع عن نفسه ضد الحيوانات المفترسة الكبيرة مثل النمور أو الأسود أو حتى الضباع، وكذلك ضد الثعابين. هذه الأشواك تمثل وسيلة للدفاع فعالة تجعل العديد من الحيوانات تفكر مرتين قبل مهاجمة هذا الحيوان. رغم ذلك قد تحدث مواجهات نادرة، لكن في الغالب ينتهي الأمر بإصابة المفترس أو انسحابه. هذه هي براري إفريقيا الخطيرة، توقع ما هو غير متوقع. ففي هذه البيئة القاسية يمكن أن يحدث أي شيء أي وقت، لذلك على الحيوانات دائما الاستعداد للحرب، لأن غلطة واحدة قد تكلف حياتك أمام شد الحيوانات فتكا في إفريقيا.